وردة تعال تعال بسرعة بسرعة على المي، تعال وردة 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 وردة، تعال بسرعة هون على المي. لا لا روح وردة، لا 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 وردة وردة، اهرب اهرب اهرب. wow يا شباب كانوا بحاول يحكي معه. السلام عليكم شباب، welcome back فيديو جديد. طيب يا شباب هذا الفيديو عم بلعب Multicraft. والله عن جد عن جد عن جد كثير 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 متحمس لفيديو اليوم. اليوم يا شباب رح نعمل صديق لسيد وردة، واخيرا والله حاسس بالفترة الاخيرة عن جد انه كثير عم بتعب للسيد وردة، لهيك يا شباب حان الوقت انه نجيب له صديق مشان يتسلى معه، لانه التنين زي ما شايفين بس عم بيضل يفوت ويتحرك وما عم بيسوي اي شيء اللي ورا. هلا بنروح بنشيك عليه، بس قبل ما تبلش الحلقة كل واحد ينزل ويحط هلا like، نشوف قديش ممكن نوصل هاي الحلقة لايكات لنقول 40,000 like. يلا يلا انزل حط like هلا وان شاء الله بنقدر نجيبه. هلا خلينا نفوت عند السيد وردة ونحاول نحكي معه. هلا الصديق بتشوفوه يا شباب اللي حاجيب له اياه، صديق مميز كثير، انا بالصديق القديم والله، بس هذا ما بتحسوا انه بتفاعل وبحكي مع وردة، لهيك نحن بدنا نجيب شيء. اوه في وردة، وردة وردة صفراء، أول مرة بشوف وردة صفراء. مو وردة، وردة أنت صاير كثير تضلك بتاخذ هي الصفة مو حلوة. أهلين أهلين وردة، نعسان تعبان مال زعلان ما بعرف شو مالك، ملل يعني، حاسس بالملل؟ حاسس اوه حاسس بالملل وردة. طب تعال تعال اطلع اطلع، استنى افتح لك الباب. اوه هي اطلع حالك. شوف وردة هي اليوم راح اجيب لك صديق. والله ليش عم صافن عم تطلع هناك؟ شوف هناك، ما بعرف شوف هناك، شوف وردة. اوه بطاطا، شكرا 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 يا وردة. شوف يا شباب هاليوم يا وردة بدي اعطيك، اوه شكرا على البطاطا. وردة طلع فيني طلع فيني وردة، وردة ليش حاسك زعلان اليوم؟ لا اذا مالل تعال تعال يا اخي. لانه عم بتركك لحالك يعني زعلان، عم بتركك لحالك. يا اخي كنت حاسس فيك، ليك اليوم احزر شو حاجيب لك يا وردة. اليوم حنجيب لك صديق جديد اخيرا. طلع فرح فرح فرح. وردة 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 شوف، اوه لا هذا الصديق القديم، اطلع اطلع نحكي معه، تعال انا وياك نطلع برا ونحكي معه. اسم اني منبه عليك ما تطلع برا. اوه الدنيا حتصير ليل، والله الدنيا حتصير ليل. طلعوا يا شباب وتطلعوا على صديق السيد وردة القديم، بس هذا يا شباب ما بتفاعل مع وردة، لهيك بدنا نحاول نجيب صديق جديد يكون بحكي مع وردة ويصير صاحبه وصديقك يا وردة. بس طلع الدنيا عم بتصير ليل، طلع الى الشروق قديش جميل، طلع الى الشروق ايها السيد وردة. طلع بدغري فات ينام. انت كنت بالتخت لانك نعسان ومالل بنفس الوقت. طيب اذا هيك خليني انا انام. والله وردة بضل يتحرك حتى بالليل، ما بعرف ينام مثل العالم، بضل يتحرك حتى وهو نايم. فلهيك وردة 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 تعال شوف اليوم حنصنع هلا الصديق. يلا يلا نبلش بالمغامرة تبع اليوم. والله كثير متحمس يا شباب لمغامرة اليوم. شوفوا المغامرة تبع اليوم شو اللي بدنا نصنعه هلا بتشوفوه. استنوا خليني اكتب TUT. اوه هياتا بدنا نصنع سلحفة، سلحفة يا شباب، سلحفة mode السلحفة يا شباب حنحطها. سلحفة بدها ال green wool. اوه ال green wool، هي اذا بدنا green wool بدنا كيف بدنا نصنعه؟ بدنا نجيب كاكتوس. اها بدنا نزرع كاكتوس، زرع قدوري بتذكر كاكتوس او رحومي، فحنستعير منه الصبار، بس الباقي نحن اللي حنصنعه يا شباب. ليك خلينا نروح، تعال الحقني وردة، يلا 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 الحقني. شوف يا شباب بدنا نحاول نجيب اول شيء، خلينا اتاكد اذا عنا موجود ال wool ولا ما في wool، بس بتصور ما في wool، ما قتل خواريف من قبل انا بتذكر يا شباب زي ما حكيت لكم ما في. لهيك الحقني وردة، وين وردة؟ وردة وردة والله وردة متحمس، تعال الحقني. والله وين ممكن نلاقي wool؟ عند الخواريف اكيد هناك. اوه لحظة وردة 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 تعال تعال بدي اعلمك شغلة. والله يا شباب لازم نحصد، مو نحصد، نجز الخواريف مشان نطلع منه wool. لهيك لازم نصنع تنتين. استنوا هلا بدي اعلم وردة كيف يصنع. وردة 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 اعلمك كيف تصنع شغلة جديدة بال crafting. تعال تعال اعلمك شغله. طلع حاعطيك تنتين، حط واحدة من فوق وواحدة تحتها على اليسار، يعني حط واحد فراغ وحطها تحتها وبتصنع معك زي هي اللي بايدي. طلع اللي بايدي وردة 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 انصنعت. اوه انصنعت معك والله وحش، انصنعت معك. اوه والله انصنع. تعال لحقني وردة، تعال هلا بعلمك هي شو بتسوي. لازم نروح عند الحيوانات مشان نعلمك شو بتسوي، بس نسكر الباب اهم شيء. وردة ما حكيت لك نسكر الباب، وين وردة؟ والله وردة مستعجل عند الحيوانات. والله اني ملقلق يا شباب، طلعوا كل الحيوانات وقفت بنفس الثانية. ليك الحقني الحقني يا وردة، تعال يا وردة، تعال تعال تعال. هي اوه هي في خواريف، في خواريف. اوه لحظة لحظة وردة، في شرير، لازم نقتل الشرير قبل ما نفوت لجوا. اقتل الاشرار. اوه لا ضربت الخنزير بالغلط. لا لا لا, لا. تعال. اوه لحظة، اوه هذا شرير. طلعوا يا شباب، بحول جسمه. لا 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 لا, لا تروح عند الورد. لا عم بحول دجاج يا شباب، والله حول دجاج هذا الشرير. الحقني الحقني وردة، تعال تعال، لا تخاف لا تخاف. شو هاد؟ لا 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 لا، وردة وردة بالغلط، والله اسف. وردة تعال تعال بسرعة بسرعة على المي، تعال وردة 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 وردة، تعال بسرعة هون على المي وردة. اوه الحمد لله انطفى. وردة اسف اسف كثير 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 كثير. تعال وردة وردة، اسف راح اعوضك. وردة تعال تعال لا تزعل، والله اسف يا وردة، والله اسف. وردة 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 وردة، دائما برمي لك بطاطا، بس المرة راح ارمي لك شغلة احسن من البطاطا اللي هي الوردة الصفراء. هي وردة كثير نادرة يا وردة، خدها وان شاء الله سامحني وردة، سامحني، لا تزعل يا اخي لا تزعل، خلص بلا مني. طيب حاعطيك بطاطا كمان، بطاطا مقلية، تعال بدك بطاطا مقلية، بطاطا. راح وردة، هي بطاطا مقلية، اعطيتك نص البطاطا اللي عندي. اسف عن جد كثير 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 يا وردة، بس يلا هلا نروح ونحاول ندعسن. تعال تعال معي. اوه لحظة لحظة لحظة، لا وردة لا تقتله لا تقتله، هذا حباب. اعلمك شو تسوي، امسك هي اللي بايدي وحاول جز شعره. انا انا جز هذا اعلمك وانت جز الباقيين. تعال نروح نجز اللي جوا، هي جزيته وشفت كيف شكله. تعال نجز اللي جوا، تعال وردة، لا لا تضربه وردة وردة، ليش وردة؟ حرام عليك، ما بصير تقتله، لا تقتله حرام. ويمكن هداك شرير لانه هديك المرة كنت تحكي معهم. هداك كان شرير يعني وردة، هداك كان شرير لهيك طلع. وردة بقدر يحرف الشرير من المنيح. طيب وردة جز، هاي جزن. طيب خلينا نجزن، انا بجز نصن وانت بجز نصن. يلا جز الاخير انت، تعال جز هذا وردة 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 وردة، تعال جز الاخير. وردة شو عم بتسوي؟ ورد لا ما بتقدر تجز الخنزير. الخنزير ما بتقدر تجزه، بس الخواريف. جز الخروف الاخير وارمي لي كل الصوف اللي معك يا وردة، ارمي لي الصوف اللي معك، اشوف قديش معك صوف. صار معنا 9. يلا يلا، اوه معنا 9. اوه شكرا انك رميت لي اياها كمان. خليها هي معك بادواتك، خليها بجسمك هي دائما لانه ممكن نحتاجه باي ثانية. okay وردة، طيب الحقني الحقني الحقني. طيب تمام تمام، والله وردة مشغول بالحيوانات. الحقني يا وردة. شوفوا يا شباب، هلا بعد ما جمعنا هذا ال wool صار لازم نروح ونجيب الصبار. الصبار بتذكر كان في مزرعة فوق، والله ما بعرف اذا في مزرعة صبار ولا لا يا شباب، بس بتذكر انه في مزرعة. عم بلحقني وردة مو؟ هي عم بلحقني والله يا شباب، بتذكر انه كان في مزرعة صبار في مكان ما، لهيك حنحاول نروح ونجيب من الصبار من المزرعة. هون ما في مزرعة صبار. وين الصبار؟ وين وردة؟ وين وردة؟ أين المزرعة الصبار؟ لازم نروح على مزرعة الصبار بسرعة. بتصور إنه هون، لا هون مو موجود. ليش مفتوح الباب؟ خليني أسكر الباب، والله غريب. سكرت هذاك الباب، انفتح على الباب، خلينا نسكر الباب. ما بصير نفوت عند حدا بدون إذن يا وردة. ليك رح نحاول نروح هناك في مزرعة. وين وردة؟ وردة وردة، اوه وردة سبقني لتحت. تعال وردة، تعال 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 تعال، تعال يا وردة، تعال تعال يا وردة. شو؟ عند رحومي؟ ليش فت عند رحومي؟ ما بقى. طيب بنفوت عند رحومي. رحومي صديقنا، انت هذيك اليوم شفته، هلا تذكرت، يمكن يكون عنده صبار. خلينا نفتح ونتاكد. اوه ركبت على الحصان بالغلط. خلينا نشوف اذا في صبار ولا ما في صبار. وين ممكن يكون في صبار؟ والله رحومي عنده كثير اغراض حلوة يا شباب. خلينا نتاكد من الشغلات الثانية. اوه هي عنده كاكتوس، حلو حلو حلو. حاخذ منه 9 حبات وبرجع له اياها بعدين يا شباب، بعد ما ازرع. بنعمل مزرعة صبار. تعال الحقني ورده، وينه ورده؟ ورده ورده ورده، الحقني الحقني، تعال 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 تعال. وكلكم يا شباب اكتبوا لي بالكومنتات انه اذا بدكم نعمل مزرعة صبار وكيف الطريقة اللي بدكم اياها. وهلا خلينا نكمل على انه نصنع الصديق لسيد ورده. يلا يلا، وين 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 شو اسمه؟ اول شيء بنحتاج انه نحول هدول كل، كيف احول الالوان؟ ما بعرف احول اللون يا شباب. اوه ما بعرف كيف احول اللون، استنى اجرب من هون. لازم لازم يا شباب يعني اعمل لها احرقها بالفرن، بتقوم تتحول وقت اللون. خلينا نحطها بهذا الشكل. والله هي عم تحترق. يلا وردة، وردة اليوم فيه طاقة كتير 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 لحتى هيك عم بدور، عم بدور كتير. فشوف وردة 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 وردة، هلا حيصير عندك، اوه شوف كيف التنين. هلا حيصير عندك صديق كتير بتحبه. تعالي وردة، عبين ما يجهز الصبار خلينا نطلع ونجيب البطاطا. okay يلا يلا تعال نحصد البطاطا. بدك تسبح؟ نط، طيب نط مرة بالبحر. اوه تعال تعال نجيب البطاطا، حاعطيك هاي المهمة. تعال نجيب البطاطا، يلا جيب لي البطاطا، جيب البطاطا. اوه عم بتحط الوردة، والله بحب الورد. جيب البطاطا عبين ما تجهز. يلا يلا، اوه والله مستعجل اليوم وردة. مستعجل. والله يا شباب متحمس اشوف كيف ردة فعله على الصديق. اوه متحمس وردة، ازرع ازرع وردة ازرع. اوه ما بده يزرع. خلص انت اذا بدك اسبح وانا بزرع. والله انه عن جد وردة متحمس كثير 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 ليشوف صديقه جديد، وانا كمان متحمس لاشوف ردة فعل وردة على صديقه الجديد. خلينا هيك بسرعة نطلع نطلع نطلع. تعال تعال وردة، او ايه انت نط اسبح مرة عبين ما نشوف. اوه لسه ما جهزوا، ضل 3. اوه اول مرة بشوف وردة فات بسرعة لهون وهيك سكر باب والدنيا صبح، ما عاد يسبح برا. والله عن جد كثير شكله بمل، بس اطلع انا يا شباب. فلهيك خلينا طالما جمعت هدول. هلا شوفوا الشغلة الثانية اللي لازم اصنعها هي حبه TNT. ما بعرف ليش صراحة لازم اصنع حبه TNT، بس هيك موجود انه لازم طلع، بس اكبس شو اسمه بحكي لي حبه TNT وهذا وهدول. طيب اذا هيك لازم اجيب حبه ال TNT. وين حبه ال TNT يا شباب؟ اوه ما عندي sand، لازم نجمع sand كمان. اذا هيك وردة وردة ضل مكون اخير اللي هو ال sand. تعال الحقني الحقني، يلا يلا. بس اول شيء قبل ما نروح خليني احط ال cobblestone بالفرن مشان يجهز ال cobblestone، بس نرجع نكون كل شيء جاهز. والله وردة وردة تعال وردة من هون من هون الطريق. والله راح وردة بالطريق الغلط. في ورا بيت هيروز. وين وردة؟ وردة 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 تعال من هون من هون من هون من هون في sand. تعال الحقني يا وردة. هذا البيت اللي عمله هيروز والله عن جد بيت رهيب، بيت ال nether وبيت مقلوب كمان عمله. فهو وردة والله، وين وردة يا شباب؟ والله غريب. وردة وين وردة يا شباب؟ لا أوه وردة وردة لا مو حكينا لك ما تفوت لجوا، مو حكيت لك ما تفوت لجوا بدوني. لقيت صديق من اصدقائك. اوه لا وردة لا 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 لا، هذا ممكن يكون شرير. بعد عنه وردة وردة وردة، خليك معي خليك معي وبعد عنه بعد عنه وما تقرب منه ابدا. هي اثنين هدول اوه اصدقاء جداد، بس لا هدول وردة بعد عنهم، هدول اشرار. الحقني الحقني وردة وردة بسرعة اهرب الحقني. والله يا شباب هدول خطر على السيد وردة. لا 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 وردة وردة حكيت لك هدول اشرار. لا وردة عم بيلحقوا وردة صاروا. لا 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 اقتلهم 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 اقتلهم. والله لا يلحقوا وردة، لا لا يلحقوا وردة، لا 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 وردة وردة اهرب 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 اهرب، لا انقذ وردة، لا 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 لا, لا وردة اهرب وردة وردة اهرب. لا والله يا شباب هدول اشرار طلعوا كمان بيلحقوا وردة. ليش عم بيلحقوا مصرين يقتلوا يا شباب؟ لازم نقتلهم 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 نقتلهم. والله انقذت وردة على اخر ثانية. والله وردة ما حكيت لك تبعد عنهم، انت ضربتهم اول شيء ولا هن ضربوك؟ هن ضربوك بالبداية؟ والله هن اللي ازعجوك. طب تعال وردة تعال وردة خليك معي وما ما تبعد عني ابدا لانه بتصير بخطر. بس وين شو اسمه والله ما بعرف وين. هياته لقيته لقيته لقيته. والله يا شباب عن جد الشيء عن جد مخيف انه اذا ما كنت موجود واجوا هيك اشرار عند وردة شو حيقدر يسوي؟ لهيك لازم احاول دائما احميه بدمي يا شباب، احاول احميه دائما باللعبة لانه عن جد اذا ما حميته مشكلة كثير كبيرة. اذا صار له اي شيء عن جد ما حقدر اتحمل. خليني بس اجمع هدول. انا قديش بحتاج؟ استنوا للواحد يسوي TNT قديش بحتاج؟ استنوا اكتب TNT، هي TNT 1 2 3 4. طيب اذا هيك خليني اجمع كمان تنتين وبعدين اوه هي في تنتين هون، فينا نجمع تنتين، واحدة من فوق واحدة من تحت. تمام هي صار عندنا كعدد كامل يا شباب. اوه لحظة عم بقول لك انكسرات. وين وردة وين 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 وردة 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 وردة. شفتوا وردة عم بسبح. تعال وردة، هي الدنيا حتصير ليل، بسرعة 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 وردة وردة الحقني وردة. استنى خليني اجمع هدول. وردة وردة الحقني شو مالك؟ تعال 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 بسرعة بسرعة بسرعة، تعال الحقني الحقني الحقني. والله يا شباب عن جد الموضوع صار مرعب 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 مرعب. وردة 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 والله وردة عن جد عم بسمعني. وردة مو حكيت لك تضل تمشي معي؟ لا تمشي هيك تتبعد عني، خليك امشي معي. يلا يلا بسرعة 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 بسرعة. والله وردة مستعجل، طلعوا الدنيا ليل صارت، بسرعة بسرعة قبل ما يجي وحوش، قبل ما يجي الوحوش لازم اروح انام. يلا يلا تعال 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 يلا ننام. وردة والله دغري رايح ينام. طيب انا كمان انام وبعدين بيجي الوقت لانه نصنع الوحش. والله عن جد كثير كثير متحمس. صباح الخير وردة، وردة حان الوقت لانه في نصنع صديق للجديد. والله عن جد كثير متحمس وردة. اذا هيك خليني اخذ من هدول وبعدين ابلش بالصناعة. شوفوا يا شباب الشيء اللي بحتاجه زي ما حكيت لكم هي، وبعدين بنحول ال wool لهذا اللون، بعدين بيجي الوقت انه نصنع بنحطه بهذا الشكل وبعدين بنحطه هون. اوه لحظة نسيت TNT يا شباب. نسيت ال TNT. خليني اول شيء اخذ ال gunpowder. هياته معي ال gunpowder اللي والله عم برمي لي ورود. هذا كثير دليل انه عن جد والله مبسوط كثير، مكيف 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 وردة. والله وانا كمان مبسوط صراحة. خلينا نحطه بهذا الشكل وبعدين بنحط ال sand بهذا الشكل وبعدين صار عندنا TNT. يلا نحطه نحطه. لحظة اورجي وردة اول شيء شو هذا اللي بيدي. وردة وردة شايف هذا اللي بايدي؟ هذا اللي بايدي شو ما صار اذا شفته وين ما كان ضلك بعيد عنه. هذا الشيء عن جد كثير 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 خطر. هذا ال TNT ما تقرب منه ابدا. شايفه اللي بايدي؟ هذا ال TNT ما منيح. okay okay. وردة خايف منه، طلع كيف راح الزاوية. صحيح هو بحس بالشغلات الخطرة ب Minecraft. نسيت. منيح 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 والله خاف منه. منيح اللي انتبهت لنحطه بهذا الشكل. صار عندنا وردة. وردة صنعته. وينه؟ وين وردة؟ وردة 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 ليه ما حكيت لك لا تطلع من بيت بدوني؟ ليه رايح؟ وين راح؟ والله غريب. وين كان؟ وين كنت وردة؟ وين كنت؟ كنت متخبي فوق. تعال وردة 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 وردة. شوف وين احط لك صديقك الجديد؟ شو رايك احط لك اياه بمنطقة هيك تكون حلوة؟ احط لك اياه هون، هون جنب التلفزيون مشان تصير تشوف التلفزيون. وينك؟ وين طلعت؟ وين كنت؟ والله غريب. كنت فوق. والله انا كنت، والله وانا ما هون شكلك بتدرب كثير. وردة ححطه هون بتفرج على التلفزيون. okay يلا 1 2 حان وقت صديقك الجديد. اي صديقك الجديد؟ وردة وردة لا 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 وردة. طلع قديش رهيب والله عن جد، كثير كثير شكله كثير اسطوري. فعن جد شكله من اعلى اعلى والله. شكلك حبيته. طلعوا كيف حبه. wow يا شباب كانوا عم بحاول يحكي معه. وين عم بحكي معه يا شباب؟ والله شكله عم بحكي معه بس هو عم بتفرج على التلفزيون. فلهيك يا شباب ما لازم اطول كثير، خلص خليهم يتعرفوا على بعض ويسووا اللي بدهم اياه. وانا هلا خلص خليني اخلص. وردة وردة حاتركك معه تتعرفوا على بعض وتصيروا تحبوا بعض اصدقاء. okay والمرة الجاية بتحاول بسالك كل شيء عنه. ماشي ماشي يا وردة. okay okay. هم وصلنا لنهاية الحلقة. اذا عجبتكم الحلقة ما تنسوا ال like واشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، واذا عندكم اي اقتراحات للسيد وردة او لاصدقائه يا شباب او كيف ممكن يتواصل معهم لا تنسوا تكتبوا لي اياها بالكومنتات، وشيكوا على حساب السيد وردة بالانستغرام او قناته على اليوتيوب. يلا بنطول عليكم. السلام عليكم. سلام.